السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم على قناة عرب تيب. اليوم عندي واحد الوصفة مجربة من مجربات 100% للسعال والكحة. السعال الجاف ولا السعال العادي. من مجربات اللي مضمونة 100%. نتمنى تجربوها يا بنات. وهذه القرفة عندي أنا القرفة وزيت الزيتون دافي. تدفوه شوي فقط. غير تدفوه ماشي تسخنوه. لاهي ندير هذه التجربة معكم. هي وصفة مجربة من مجربات المضمونة. ولاهي تشكروني عليها ولاهي تدعوا لي للسعال في هذا البرد وفي هذا الجو الشتاء اللي الناس كاملة تصابت بهذه الأمراض وهذا الزكام وهذا الرشح. نتمنى تجربوا هذه الوصفة، راهي صحية وزينة في السعال. 100%. زعما تشافيه في أقرب وقت، يعني في ساعته. نتمنى تجربوا هذه الوصفة فقط بمكونين: القرفة وزيت الزيتون. فقط دفوا زيت الزيتون. طيروا السمر وصافي. انا عندي هذه القرفة راه في هذه البواطة اللي ندير واحد القدر ديال على قدر الزيت اللي عندكم، اللي بغى يستعملوا على حساب العائلة كاملة ولا على حساب شخص واحد. بحال انا درت نص كوتشارة، نص ملعقة صغيرة مع زيت زيتون بطبيعة الحال دافي. دافي فقط، يعني تمسيه تستحمليه. ماشي سخون، ما تسخنوش. زيت الزيتون ما كيسخن لانه كيحترق. ما تسخنوش زيت الزيتون، فقط دافي على حساب باش تشربوه مع القرفة. وهذه الوصفة مجربة للصغار والكبار ومضمونة وزينة للسعال والكحة، ومضمونة 100%. بالنسبة للحوامل والمرضعات ما يستعملوهاش لأن القرفة سخونة، كاين اللي كتأثر عليه. بالنسبة اللي عنده الولاد الصغار فيهم الكحة. بالنسبة للأشخاص هما الكبار زين. هذه الوصفة مضمونة ولا تشكروني عليها ولا تدعوا لي، ونتمنى منكم الدعاء. هذه وصفة مجربة 1,000,000%، ماشي 100%. القرفة وزيت الزيتون زينة للسعال. وإن شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها وتردوا عليا. واللي جربها ونتمنى تعطوني في التعليقات. وإن شاء الله بالشفاء للجميع.